السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. البنات اللي كخصها التاي ديال ماتشا غني عن التعريف كما كنقولوا، صحي بزاف. هادشي التاي ديال ماتشا راه عنده بزاف الفوائد كما كتشوفوا. راه كاينه في ميركادونا، marca blanca ديال ميركادونا، ف10 الصبريات كيعمل 3 اورو 10. المهم البنات راه بزاف ديال الاعشاب راه زادوا. هذا اتاي بالنعناع وباللويزه، اتاي خضر بالنعناع وباللويزه كما كتشوفوا. صراحة انا ما جربتهمش، ولكن المهم كاين هاد الاعشاب هادو البنات راه مزيانين صحيين. كاين هادو كما كتشوفوا بالكركمه واللويزه والتفاح، كاينه هذا manzana و canela، قرفه.